السلام عليكم، كي لاباس عليكم؟ بخير، كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال. وانتم كتشوفوا هاد الزاز ديال اليوم. اليوم اختي معانا كما شفتوا من العنوان التويبات ديال الكمخه. ما يمكنش اختي نخليكم بلا جديد، واكيد مع الفولار ديالهم. ها انت اختي بغيتي الصفر ها هو، بغيتي ال gris ها هو. شوفوا ليا الكمخه اللي جبت لكم، وكل وحده اكيد نسقت لكم معاها جوج ديال les châles اولا فولار وشال ولا فولار على حسب كل واحد كيفاش غادي يبغي يلبسها. نبداو باول لون اللي هو هذا الباج الترابي محبوب الجماهير. هاد الثوب هذا وهاد اللوين هذا غزال كيحمق. درت معاه هاد الفولار اللي هو ال aspect soie نص حرير. هادو les châles ديال 80 درهم، وبالنسبة للثوب 170 درهم. هذا 170 درهم ديال الكمخه. بالنسبة اللي بغيتي تخيطيها اختي عندي مرحبا والف مرحبا. كتوريني غير الموديل اللي بغيتي ولا نصيفط لك les modèles اللي خادمه انا. سكريني الثوب اللي بغيتي. هاد المرة جبت لكم حتى الكحل، ها هو اللون في اللون ما داخل فيه حتى شي زواق اخرى. الكحل واعر حتى هو. ها انت اختي الكحل نهزو هنا باش يبان. الكحل زوين حتى هو اللون في اللون. بغيتو ديروهم بخدمة المعلم، بغيتو ديروهم بالراندا. اخر فيديو غادي نحط لكم موديل بالراندا تشوفوه، الموديلات اللي بخدمة المعلم تشوفوهم بجوج، وديك الساعة تختاروا اللي بغيتو. بالنسبة لكلياناتي خصوصا كلياناتي اللي كيتقداو عندي دائما واللي كيتسناوني نجيب لهم توب الكمخ. ها انت اختي ها الفيديو غادي تسكريني وتصيفطيه لي، وتصيفطي لي الموديل اللي بغيتيني نخيط لك فيه. مرحبا الف مرحبا. شوفوا ليا نبداو باول توب هو هذا. هذا اللوين هذا غزال. راه كنصور دابا بالليل الظلام شوية وراه كيبان اللون هذا. درت لكم معاه هذا المغلوق ديالو، ودرت لكم معاه هذا المفتوح ديالو. هذا راه غيجي هو هذاك. بغيتي ديري الخدمة كاملة dégradé وكطرفين مثلا الدبانه اولا زواق المعلم بهذا اللون ديري. بغيتي المفتوح ها هو عندك اختي. الفولار بلاش، خدي الثوب. بالنسبة لبغيتي الثوب اختي راه كنصيفطو لك حتى هو بوحدو، توصيل جميع المدن. بالنسبة لهادو كما قلت لكم هادو الكمخه الاخرى اللي خارجه دابا. بالنسبة لهاد اللوين هذا كيبان لكم فيه ال bleu jean وال saumon، ال bleu jean وال saumon. درت لكم ليه شال كشخه ديال ال saumon، جهة simple وجهه مزوقه كيبقى حتى هو زوين. ودرت لكم الكريب في لون الارض. هذا راه dégradé ديال لون الارض، ناصح عليه غير واحد شوية ها نتوما، ولكن دايز معاه. وندوزو لهذا. انا حمقني هذا اللون، عجبني بزاف. هذا غادي نخدمو غتشوفوه طالع. عرفتو كيبان خطير. شوفوا ليا الفولار ديالو حرير éclat، راها معروفة الثمن ديالها شحال. هادو 80 درهم حرير. بغيتي ديري لون الارض غادي ديري هذا، بغيتي لون الارض غديري هذا، بغيتي اللون ديال لون الارض هذا، وهذا لون الزواق. هاد اللوين راه واعر واعر. لا بالراندا، راندا حصيره تجي فيه، راندا هبطه رقيقه تجي فيه، خدمة المعلم تجي. خليكم غير مع الفيديو، في اخر الفيديو غنحط لكم موديلات اللي تقدروا تنقلوا عليهم باش تخيطوا هاد التويبات. ايوا واش بغيتو اختي اكثر من هادشي كامل؟ المهم اللي بغات تجي للمحل، المحل في مدينة كازا في حي مولاي رشيد، الاقامات ديال البيضاء مقابله مع مدرسه الترميدي. واللي ما تقدرش تجي راه توصيل داخل كازا ب 20 درهم، وخارج كازا كيبدا من 35 درهم، وانت غادا على حسب البعد ديال المدينة. شوفوا لي هاد اللوين تا هو زوين. هاد اللون هذا ما عرفتش شنو سميتو، saumon هذا. ندور هكا باش يبان لكم اللون مزيان. فيه ال saumon، فيه هاد بحال ال gris بحال الشيبي. تا هو درت لكم فولار حرير، حيت هادو دابا مزوقين داكشي علاش خاصك ديري معاهم الشال يكون لون واحد دائما. كان الثوب simple نلعب بالفولار يكون فيه اللوينات، كان الثوب مزوق ندير الفولار لون واحد. وهذا الكحل في الكحل اختي غتسمحوا لي ولكن درت لكم معاه الاحمر. كنحماق على شي حاجة سميتها الاحمر مع الكحل، كيجي خطير وتقدري ديريه حتى مزوق باللوينات. وندوزو لهاد اللوين دابا الغزال حتى هو درت لك اختي معاه جوج الالوان. شوفوا هاد الذهبي هذا كي كيبان، هاد الذهبي خطير. شوف راه ما تسكرينيو، غندير لكم الهوايش في هاد الفيديو هذا. شوفوا لي الثوب كيفاش داير. هذا درت لكم معاه هاد اللوين ديال الارض، ودرت لكم معاه هاد اللوين هذا في الكريب، وهذا فولار حرير، هذا شعر كريب. بالنسبة للثمن هادو قلنا 170 درهم اللي هي 17 اورو. توب. هي 3400. كلشي كيدوز عندي كيبقى يقول لي هي بالدرهم وهي شحال بالريال. المهم هادو هما التويبات اللي جبت لكم اليوم فقط، اكتفيت غير بهذا القدر. هادو راه كنت غادي نتك عليهم ثاني بالفصاله، وانا نقول اجي بعدا نصورهم لكلياناتي، دائما كيسولوني على هاد التويب هذا. وكما قلت لكم الكحل راه كاين، وكل مرة كيكونوا عندي زواقات جداد، ماشي نفس التواب كيكونوا دائما. اللي عجباتها شي حاجة حاولي سكريني، كوني من السباقين، ما حد هاد التلوينه وهاد الديكور هاد الموديل هذا باقي، حيت دابا خرج فيه بزاف د الزواقات وكل وحده كيفاش دايرة. انا هذه عجباتني الصراحة، جات متيوله وانيقه، وغادي نوريكم حتى الاخرين اللي خدمناهم تشوفوهم كي دايرين. كما قلت لكم اللي بغات تجي المحل في مدينة كازا، في حي مولاي رشيد، الاقامات ديال البيضاء، مقابله مع مدرسه الترميدي. وبالنسبة لتوقيت الخدمة كنكون دائما من 3 حتى ل 8 ديال العشية، من 3 حتى ل 8 العشية انا في المحل، ما عدا الحد بوحدو هو اللي ما كنخدموش البنات. الحد شوفوا لي هذا الباج هذا بحال اللي كنت صورت لكم، حماقيتو عليها، كتجي غزاله في اللبسه ديالها. بغيتو ديروهم بالقمايص راه كما قلت لكم، هذا مثلا تقدري تخدمي القميصيه بهذا اللون يا بهذا اللون، راه عاطينكم الاختيار ديال كيفاش تخدمي لها قميص. بغيتيه ساتان، بغيتيه موسلين ولا الشبكة، كلهم كيجيو. اللي حارت في جيل لبسه ديال العيدين ان شاء الله، بغات استشاره مرحبا، خدي غير نمره الواتساب وتواصلي معايا فيها، مرحبا والف مرحبا. راكم عارفين حنا العيالات عالم في هادشي الجلالب، ملي كنبغيو نختاروا لينا جلابه العيد عاد كتوحلي وكتحيري، ما كتعرفيش اشنو اللي غادي تختاري. كما قلت لكم البنات، اللي بغات تجي تلقاني في المحل من 3 حتى 8 العشية، ما عدا الحد بوحدو اللي ما كنخدموش. وراه التوصيل جميع المدن فين ما كنتي كتوصلك الامانة ديالك حتى لباب الدار. ودابا اختي غادي نخليك باش تشوفي الموديلات اللي خدمنا فيهم الكمخه اللي خدمتها انا.